إلا كنتي كتعاني من السعال أو الكحبة فهاد الفيديو ليك. السعال اللي كيسرق النفس وكيخلي الجسد يتكلم بلغة الألم، لكن الله جعل في الأرض نباتا لكل وجع دواء. تناول مغلي العرقسوس فطعمه قوي لكن أثره رحيم. طريقة الاستعمال: غلي نصف ملعقة تاع الرقسوس في كأس ديال الماء ل5 دقائق. اشربوا دافئا مرتين في اليوم كما قال الله تعالى: ونفخت فيه من روحي. فقل برجاء وطمأنينة: اللهم أعد أنفاسي نقية وصافية واجعل كل زفير راحة وسلاما. إذا حسيتي بالراحة خلي النية طيبة وشارك النور ودير إعجاب باش توصلك البركة. في أمان الله.